الزنقة للنهد. Nationale une، مريض انت، من برا تلقى روحك في النادي. ايه خو. ومن بعد خلاص العام راح بن زكري، وانا ما نعرفش، ما كانتش كيما دوكا. كان سمعت باللي راح بن زكري، قلت سمعنا ثاني رحت على خير. ما كان لا stage في تونس لا والو. نور مسكين، الله يذكره بالخير. ومن بعد شكون يجي entraîneur؟ الله يرحمه يوسف بوزيدي. الله يرحمه. الله يرحمه ويسع عليه. عيط لي. الله يرحمه. عباك يوسف قوت لي زعما قبيح ومنا حنين حنين، والناس اللي تعرفه. رفدت له في التليفون: السلام عليكم. السلام. انا نستنى غير تليفون يصون. السلام عليكم. يعني بالعمري بالعمري. قلت له شكون معايا؟ زعما لعبت انا، يعني معك المدرب تاعك يا البغل. هكا مسكين بالقصرة بالقصرة، الله يرحمه مسكين. الله يرحمه. قلت له نعم الشيخ، وين راك؟ قال لي وين راك؟ يديرها، الله يرحمه. اقسم بالله، وين راك؟ قلت له راني بن جراح يا شيخ. قال لي اهبط دوكا لوساندي. هبط لوساندي، هبط لوساندي، خزر فيا، دار لي هاك. قال لي انت هو؟ قلت له اه. يقصر هو مسكين هاي. قال لي انت هو بالعمري؟ قال لي جيب passeport واروح. شفاف، جبت passeport، passeport فارغ، cachet ما فيه والو، zéro. مزيان عندك، مزيان كان واجد. واجد، non، parce que كي خلاص زعما كي خلاص العام بعثوا لنا، قالوا لنا وجدوا ال passeport. قبل ما يروح بن زكري عيط لي، قال لي وجد ال passeport. بعد قال لي بوزيد، قال لي انت هو بالعمري؟ قلت له آه. قال لي انت عندك خوالك، انا خوالي في ليبيا. قال لي خوالك بوزيدي؟ قلت له انا خويا يما بوزيدي كيما هو. قال لي عندك الزهر تكون لي، قال لي sinon نحاوزك بالقصرة. ها هو يا حبيبي القصرة هذا. قال لي وما كاش، انا ما نكولوش برك الاسيب، ما تكولوش كيف كيف. قال لي هاك راني enveloppe، والله العظيم من جيبو، فيها 10 ملايين. قال لي روح شري souliers، شري هادي، شري هادي، شري هادي. وشوف ما لعبنيش انا بوزيد. شوف تسمى الناس كيفاش داير. والله ما لعبني دقيقه، ما لعبت معاه. لعبت هاي لعب sept matchs، من بعد نحاوه، رحنا لتونس. souliers، souliers وين جبتها؟ شافيرها جمال؟ شريتها، شفالها، شريتها بن جراح، راني شاري. شحال شريتها؟ شريتها وقيت 900,000، هذيك الضربة غالية يا محينة. ومن بعد من جيت للدار، ومن بعد رحت معاهم لتونس. وكي رحت لتونس جابها مورايا بوزيد، يعيط عليا وانا تلفت لي gazon، لا تلفت لي، تلف لي البالون، تلف لي واحد السما.